من كام سنه وانا بقلب ظهر لي فيديو من الفيديوهات اللي بيسموها رياكت، ودي عباره عن واحد بيقعد بيقسم الشاشه نصين او بيجيب معاه ضيف وبيبداوا يعرضوا فيديوهات ويتريقوا على الناس اللي فيها. وقتها كان بيتكلم عن بنت بتعمل فيديوهات على تيك توك، وبص اخر فيديو ليها عامل ازاي. المهم وبجد انا وقتها ما كنتش اعرف اي حاجه عن البنت دي ولا اسمها حتى، ومن باب الفضول كملت الفيديو للاخر. وطبعا الهاشتاجات الكتير اللي هو حاططها فوق الفيديو دوست على الهاشتاج باسم البنت، لقيت واحد تاني عامل رياكت على الفيديو بتاع البنت ده او فيديو تاني ليها، وصفحه مشيره الفيديو وصفحه محبين الفنانه فلانه والاكونت الرسمي بتاعها. ولحد دلوقتي انا مش فاهم ايه فكره الفيديوهات الرياكت دي. ثانيه واحده بس، انت سايب البنت اللي كانت بترقص في الفيديو او الولد اللي كان بيقول الفاظ مش كويسه في الفيديو وجاي بتتكلم على اللي بينتقدهم؟ فكره ان الفيديوهات الرياكت دي انت بوابه ليهم، عملت لهم مشاهدات، دعايه مجانيه. وتقريبا في ناس كتير على السوشيال ميديا اللي بيعملوا محتوى فهموا اللعبه دي، الاستفزاز. يعني تلاقيه بينزل فيديو عبيط جدا او قبيح جدا وهو عارف كده كويس، بس عشان تدخل تشتمه وتنتقده. طب وكرامتي؟ مش مهم، المهم الفيوز. انا بيقابلني كل يوم فيديوهات من النوعيه القبيحه دي بعديها، بس بزعل جدا لما الاقي ناس عاملين كومنتات بينتقدوا الناس دي. ايه يا ابني اللي انت منزله ده؟ يا فرحه امك بيك. او يعمل منشن لصاحبه تعالى بص كده. صدقني انت كده بتعمل اللي هو عايزه بالظبط. هو قاصد ده ان ينزل حاجه مستفزه تكتب كومنت عشان يتشهر اكتر، نسبه الوصول عنده هتعلى. يعني انت يرضيك اللي هم بيعملوه ده؟ ما يرضنيش، وهميته بالسكوت عنه. تعود ان اي حاجه تشوفها قبيحه تجاهلها، ما تكلمش عنها، ما تحكيش عنها، ما تشاورش لحد عليها. هي هيجيلها وقت وهتموت زي حاجات كتير قوي ماتت قبليها. في الاخر الناس اللي بتعمل فيديوهات رياكت بطلوا عبط.